السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هاد العروض خاصة بيوم الثلاثاء 30 يوليوز 2024. كاين هاد الياغورت هذا الثمن ديالو 33 درهم الوحدة، وكاين كذلك هاد الياغورت ممزوج الثمن ديالو 10 دراهم، جوج ديال المذاقات والكتلة ديال 480 غرام. كاين هاد الكريمة النباتية الثمن ديالها 22 درهم، السعة ديالها 500 مليلتر يعني نصف لتر. وكاين كذلك هاد سيريلاك الثمن ديالو 42 درهم، الكتلة 500 غرام يعني نص كيلو. وكاين كذلك هاد الفرماج هذا اللي الثمن ديالو 60 درهم وفيه 96 قطعة مثلثة الشكل. كاين هاد البسكويت هذا الثمن ديالو 22 درهم، وكل علبة كنلقاو فيها 300 غرام في جوج ديال الشكيلات. كاين كذلك هاد ال madeleine محشوة بالشوكولاتة الثمن ديالها 25 درهم فيها 200 غرام. كاين كذلك هاد الحلوى بعرق سوس الثمن ديالها 16 درهم فيها 175 غرام. كاين كذلك هاد الكيك محشو بالشوكولاته الثمن ديالو 9 ديال الدراهم. وميلكا محبوبه الاطفال، محبوبه ديالنا حتى حنايا، الثمن ديالها 13 درهم وفيها 90 غرام. كاين كذلك هاد البيمو هذا اللي الثمن ديالو 25 درهم محشو حتى هو بالشوكولاته. كاين هاد البسكويت بالكاكاو الثمن ديالو 6 دراهم ونص، هذا فيه تخفيض حيت كان ب8 دراهم، الكتلة ديالو 115 غرام. كاين كذلك هاد الكوكيز هذا حتى هو مخفضين الثمن ديالو دابا 12 درهم وكان ب14 درهم، 140 غرام. كاين كذلك هاد البسكويت محشو حتى هو بالشوكولاته الثمن ديالو 16 درهم ومن قبل كان ب19 درهم. وكاين كذلك هاد المشمش المجفف اللي حتى هو مخفض الثمن ديالو كان ب50 درهم، دابا الثمن ديالو 45 درهم، رابعه ديال المشمش مجفف. كاين كذلك هاد المعجنات هادو اللي الثمن ديالهم 11 درهم جوج، يعني كل وحده فيها 400 غرام. وكاين كذلك هاد شامبوان اللي الثمن ديالو 35 درهم وكل علبة فيها 400 مليلتر. كاين كذلك هذا مسحوق ديال الغسالة الثمن ديالو 96 درهم، 10 كيلوغرام 10. كاين كذلك هاد الحفاضات للكبار الثمن ديالهم 55 درهم فيها 10 ديال les pièces. كاين كذلك هاد الفوط الصحية الثمن ديالها 14 درهم وفيها 15 pièces. شكرا على المشاهدة ونتلاقاو في فيديو اخر.